بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد. سبحان الله. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. سبحان الله. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. يقول أهلكت مالا لبدا. سبحان الله. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. اللهم زد وبارك له فيه. يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد. سبحان الله. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. ما شاء الله. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد. سبحان الله. سرور आ गया, मजा आ गया, माशाअल्लाह. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. سبحان الله. مرحبا مرحبا. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في
شاء الله. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد. سبحان الله. 4-5 इम्मा का कौल है जो उन्होंने ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد. ما شاء الله ما شاء الله. اللهم بارك له. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلا اقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلا اقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة وما أدراك ما العقبة وما
فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة. سبحان الله سبحان الله. الله أكبر كبيرا والحمد لله حمدا كثيرا. يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة. أولئك أصحاب الميمنة. والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة. والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة. صدق الله العظيم.